شي واحد حل الكروات ديال الرويضه، شي واحد كان باغي يتهنى مني. اول واحد شكيت فيه هو كريم. تجمعوا الناس عليا، كلشي كيقول لي على سلامتك. عيط لل dépannage، جاو هزو الطوموبيل. شديت طاكسي ومشيت عند البوليس. اول سؤال سولوني هو واش عندك اعداء وفي من شاك. ما بغيت نحط الباطل على حتى شي واحد. انا داخل للدار تلاقاني ابراهيم قدام الباب، سولني قال لي مالك جيتي في طاكسي، فين هي الطوموبيل ديالك؟ قلت ليه حتى من بعد ونعاود ليك. دخلت للدار سلمت على الحاج وطلعت للبيت ديالي. ما بغيت نقول ليه والو حيت عارفو مريض. سديت عليا مبغاش يجيني النعاس، بديت غير كنفكر. هبطت عند ابراهيم كان جالس حدا الباب وانا نعاود ليه شنو طرا ليا. هو يقول لي في من شاك، كي بحال اللي كيسايني نقول ليه شاك في كريم. هو يقول لي هذا غادي يكون غير كريم بغا يتهنى منك. هذيك الساعة وانا كنتفكر هذاك الدري اللي شافني خارج من الشركة اهرب. الصباح مشيت عند البوليس عاودت ليهم على داك الدري. مشيت للشركة دوزت النهار عادي. انا خارج من الشركة كتجي عيني في عين العساس، هو يدور وجهه. انا دخلني العجب، موالف ديما كيضحك معايا. خرجت قدام الشركة وبقيت واقف كنساين يبان هذاك الدري، والو ما بانش. بقيت كنساين شي ساعة ديال المكانة. داز شي يومين وما يجيو البوليس للشركة، سولوني فين كانت محطوطة الطوموبيل، شكون كيبقى هنايا. قلت لهم العساس هو اللي كيبقى بوحدو هنايا. مشاو عند العساس بداو كيسولوه، كيقول لهم غير ما شفتش وما عرفتش وكيتمتم في الهضرة. شكو فيه، قالوا لي غادي تمشي معانا تعطي الاقوال ديالك. انا بديت كندور حدا الشركة على الله يبان لي داك الدري. يلا خديت قرعه ديال الماء من الحانوت ويبان لي الدري، حتى وقفت عليه. بدا كيقول لي ماشي انا ماشي انا. قلت ليه ما تخاف من والو، يلا معايا وعاود ليا. طلعت للطوموبيل وقلت ليه يلا عاود ليا. بقى ساكت وانا نقول ليه علاش شفتيني وهربتي، انت يا هو اللي حليتي الكروات ديال الطوموبيل. قال لي لا ماشي انا. قال لي راه العساس اللي شفتو كيحل الكروات ديال الطوموبيل وكنت باغي نقولها لك وخفت. قلت لي غادي تمشي معايا دابا لعند البوليس وغادي تعاود لهم كلشي وما تخاف من والو. مشينا عند البوليس، كيبان لي العساس جالس حدا البيرو ديال ال commissaire. دخلت عند ال commissaire قلت ليه هذا هو الدري اللي قلت لك راه شاف كلشي. قال لي جلس ولدي وعاود ليا. شوية هو يعيط للعساس قال لي انا ملي جيتي وانا شاك فيك، كتدخل وكتخرج في الهضرة. هاد الدري راه شافك كنتي كتحل الكروات ديال الطوموبيل، دابا غادي تعاود ليا كلشي. العساس بقى حاني راسو بحال الضمير ديالو صحى ويقول ليه بغيت كارو. بدا كيكمي وكيعاود ليه. قال ليه كريم هو اللي عطاني الفلوس باش ندير هاد الجريمة، بحال هكا درت حتى لولد الحاج، وكريم هو اللي تيعطيني الفلوس باش ندير هاد الجرائم. مشاو كيجري وجابو كريم من دارو. انا هذيك الساعة مشيت للدار باش نجيب الحاج للكوميساريه. انا جاي في الطريق وكنعاود ليه شنو طرا، هو جاي معايا وغير مصدوم. دخلنا كيبان ليا كريم داير ليه ال menottes وجالس. شاف فيه الحاج ويقول ليه هذا هو خيري، هذا هو الجزاء ديالي. كريم ما قادش يشوف فينا، حاني راسو. صافي سالينا من الكوميساريه خارجين. هو يقول لي الحاج دابا غادي نموت مرتاح ملي عرفت شكون قتل ولدي، الروح عزيزه عند الله. شفتو اخوتي الطمع في كيوصل بنادم. هذه هي النهاية ديال القصة. كنوعدكم بقصص زوينة، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.